تنجم تعطيهم كان كاس الرز مسؤول. أكيد تواصل أيام قرطاج السينمائية وقاعات السينما كلها ما شاء الله معبية بالأجيال الكل والأفلام المزيانة. أكيد أنت اليوم موجودة في الصالة في المنزه، شنو بالضبط فيلم جيت تفرج فيه؟ والله جيت تفرجت في فيلم شكون يضمن، فيلم المخرج الشاب أمين شنوفي. فوالا عجبني برشا. سي ان ستيل سبيسيال تاع أمين شنوفي خاطر هو بيدو مخرج سبيسيال. دونك يعبر على واقع معناها ويعبر على العلاقة في الأسرة وعلى يعني كيف نقولوا احنا العلاقات الأسرية اللي تقعد هي نفسها وما تتطورش، وفيه الكونفلي دو جينيراسيون شوية هكا وبلغة حقيقية معناها سي دو فيه برشا ضمار زاده. بوغ ان بروميير فيلم معناها مش تخوف يعطيه الصحة أمين، عمل فيلم مزيان ياسر. Bonsoir. Alors, les films, c'est important pour la Tunisie. Franchement, il y a des très bons acteurs. Il faut que ça évalue, il faut que ça importe, pour que tous les gens participent à ces films et qui regardent le cinéma tunisien. C'est important. C'est important pour la Tunisie. C'est comme tout. Les gens, il faut qu'ils sortent, qu'ils profitent de la liberté qu'ils ont pour y aller au cinéma, pour aider les acteurs, les nouveaux comme les anciens. Ça apporte beaucoup de choses au cinéma tunisien. Et je suis fier d'être en Tunisie, qui moi habite en France. Je suis fier d'être avec mes frères tunisiens. تلقى في الافلام اللي ماهيش في الكومبيتيسيون كمان هكا نتاع تجارب جديده، افلام بالحق فيها قصه حاجه مزيانه وتنجم تفرج فيها. Oui, فما برشا حاجات انتريسانت اليوم. شفت سورتو دو كور ميتراج، التروازيام والكاتريام اللي هما فيهم برشا. ساندر اللي في الصحراء وفما نتاع الفريجيدير. توب وان افيك ساندر اي ودوبل غارانتي نتاع الفريجيدير. وي ان فيت فما في ساندر فما ليستوار دي كلير معناتها على الكولونيزاسيون نتاع فرنسا، على الريغري، على الكولبابيليتي نتاع لي فرونسي اللي نجموا يكونوا معناتها عملوا ils ont fait beaucoup de mal les groupes tunisiens معناتها قبل. Il y avait de l'action. فما الكرهبة كيفاش طارت كيفاش هبطت بوم سون سبويل، مي سيتي تري بيان في. اي ساندر فما برشا حاجات اندر ذا لاين كيما نقولوا، فما دي ميساج نتاع لا سوسيتي تونيزيان كيفاش معناتها فما ل pouvoir نتاع peut-être les parents على les couples، فما le stress، فما l'inconfiance بين les enfin il y a des choses à voir. باهي تشجع حكايتك من هكا، تشجع انه يكون فما افلام اون باراليل هذم، خاصه احنا نعرفوا تو في قاعات سينما اخرين تلقى فما افلام كبار مع اسامي، لكن هذوما التجارب يظهر لي يستحقوا تشجيع ويتعاودوا. وفما نقطه ثانيه تتمنى يكون هذا على عام كامل مش كان في الايامات قرطاج السينمائيه. بون ماذا بينا احنا كان فما اسي دو برودكسيون، ماذا بينا هذوما دي كور ميتراج ليجي دي زيستوار اللي فيهم هكا حكايات صغار مش ان فيلم معناتها. دونك باهي باش كي نوعوا معناها كي نشوفوا كيلكو كور ميتراج قصار مش كيما لي فيلم اللي فيهم دي زيستوار معناتها طويل برشا. وي ماذا بينا فما فن في تونس اللي ديما موجود مش مرة في العام. نجم نقولوا يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. ولا نقول لك حاجة، أنا حسب رأيي المتواضع معناها وكنت متابعة جي سي سي دوبي توجور وكنت في الاف تي سي ا وكذا، فما جيل جديد قاعد يطلع اليوم، جيل شباب جديد قاعد يبدع. ومن هنا من المنبر هذا أنا نعمل نداء لوزارة الثقافة أنه الشباب هذا تتلهي به وتعطيه حقه، وأنه زاد على روسنا كبارات الفن، ولكن وقته باش يديليغ لها الشباب هذايا المبدع الجميل اللي قاعد يعمل في حاجات مزيانة ياسر. باهي كان جاي كما قلت انت الكومبيتيسيون هذيا موجود فيها مثلا اون باراليل كومبيتيسيون فيها جوائز قايمه للافلام الناس المبتدئين، خلينا نقولوا ميسيرش اللي عندهم اول تجربه والكل. الفيلم هذا تعطيه جائزه ولا؟
نعطيه جايزة طبعا، نعطيه جايزة خاطر فيه ساعة البرفورمانس، فيه حاجة مزيانة ياسر. أنه ما نعرفش أن الناس مازالوا ما شافوش، مي البيرسوناج كلي هو الفريجيدير، معناها سي كيلكو شوز ديكسترا اوردينير. فيه هكا تريف فيكسيون، فك الواقع اللي نعيشوه الناس الكل، فيه هكا فهمت يعني. في حاجات جدد اللي ما همش معناها ناس مستانسين بهم، سي نوتر ستيل. والجو زاده نتاع لي بيرسوناج مزيان ياسر. الديالوج بيان سور نعطيه جيد. انا بالنسبه ليا جميل جدا الفيلم هذا. وانا راكي تربح نعطيك الفريجيدير تاخوها ولا والله عندي فريجيدير في الدار ولا خليها؟ ولكن يجي الفريجيدير كيما الفريجيدير اللي يحكي عليه امين. وشكون يضمن زاد؟ وشكون يضمن؟ اكيد كنت في الصاله داخل، تفرجت في 5 افلام قصيره. قبل كل شيء تنجم تلقى في الافلام هذو، الافلام القصيره اللي هما ماهوش في المسابقه الكبيره مهمين. بيان سور مهمين، بيان هما بون. الافلام القصيره تعطي سي اون اوكازيون معناتها المخرجين باش يقدموا مره اخرى، سي اون اكسبيريونس معناتها مرة أخرى في دي لون ميتراج يكون عندهم اكسبيريونس. ساعد بوكو. عجبوك الأفلام؟ والله بون خلطت من ساندر وزوز اللي من بعد سافا. بون ساندر عجبني باسكو سي ان ميساج معناتها، وعجبني زاد الآخر ما نعرفش الاسم اللي من بعده يظل فريجيدير. لا مش فريجيدير، الأخراني رحم. فوالا رحم عجبني برشا زاد. هو باهي الاختلاف، يظهر لي احنا من الناس الكل كي تدخل على 5 افلام كل واحد تلقى اختار زوز، تختار 3، كل واحد كيفاش غزر. تلقى مثلا فما ناس معينين يقول لك والله الفيلم الاول خاطر فيه بالجسد وفيه حكايه، فما شكون يقول لك لا هذا خاطر فيه قصه. اما المهم في الاخر فما 7 افلام وهذه حاجه باهيه. Bon, j'avais pas l'occasion d'assister les 2 premiers, mais les 3 derniers la variation c'était bien. Sandre, le message était très bien, tolérance et tout. Ou Frigidaire, bon, c'est... انتوما يعطيكم الصحة اللي قاعدين تجيو وتفرجوا، خاطر بالحق هذا ممكن أقوى جايزة للعباد اللي تعبت، خاطر تعرف إنتاج فيلم ماهوش سهل. يعني ننصحكم كملوا، مازالوا نهارين، كملوا تفرجوا ويجيو السينما إن شاء الله. عاشق ميرسي بيان. pas occasionnel, معناتها ça serait pour toute l'année. هذيك هي اللي نشجعوا عليها. أكيد ساعة تقريبا إجا هكا. أنا هاكا أنا غادي باهي هاكا كي تحكي احكي لهم اللي هما الجمهور، أنا مانيش معاك. 7 أفلام، برشا قصص، برشا اجتهادات، والحاجة الباهية اللي فما دي ميساج مهما كانت الإمكانيات محطوطة في الفيلم، لكن لي ميساج موجودين، هذا حاجة باهية. صحيح، هما دي أفلام مختلفين، كل حد والميساج اللي يحب يوصله. بون أنا بصراحة جو سوي اتيغي بار ساندر. حسيت هكا، حسيت روحي نديري نعيش معاه معناها في القصة، خاطر تحسوا شيء من تراثنا معناها هذاك، وشيء حسيت روحي نعيش فيه. لي دو فيلم اللي حضرتهم بعد تالي بون سافا، مي بصراحة ساندر. الهوية نتاعنا عندنا تاريخ، يظهر لي الافلام هما يساهموا ديما باش يوصلوا الجيل الجديد اللي ما حضرش ممكن على الملحمه هذه وما يعرفش الفلاقه، ما يعرفش التاريخ. صغار اللي يتفرجوا ممكن في افلام كمان هكا وتتحط امكانيات، يظل لي حاجه باهيه باش يعرف ايش صار. اوكي نحبوا نمشيوا لفرنسا ونحكيوا وفما صفحه جديده وصلح، ولكن الرماد اللي موجود في الحكم مازال الرماد ما
والله انا حبيت تمنيت لو كان ثم هكا صغاري جاوا وتفرجوا معايا، خاطر باش يعيشوا معانا شوي ليبوك هذيك. ميساج بتاتر حتى باش الجيل الموجود تويكا باش يعرفوا قبل لي بارون نو بارون نو غران بير شنو تعداو باش وصلنا اللي احنا فيه. عجبني انا بصراحه الفيلم. وانا ننصحك تروح للدار تحكي لهم وتتفرجوا فينا، احكيوا لهم على تاريخنا، راهو عندنا تاريخ قوي، عندنا جدود هما ماتوا باش احنا نعيشوا، هذه مهمه برشا. اي صحيح. دو بلوس البلاصه اللي مثلوا فيها الفيلم، احنا عندنا بلايص برشا مزيانين في تونس واللي شفناهم. انا بصراحه مشيتش للسود نتاع تونس، ما عشتوا في فيلم سوندر ابار معناها الاستوار اللي عدوها، حتى ليماج نتاع تونس معناها البرة معناها عطاو انتري بون ايماج على تونس والصحراء التونسيه.